بسم الله الرحمن الرحيم. هذوما jets mobiles نتاع بيجو 103. بيجو هذه jet mobile نتاع variateur embrayage Peugeot 103. باهي، عندنا مشكلة مع jet mobile، مشكلة مع jet mobile، معناتها jet mobile اجا منا ديما تفسد. فما اللي يقول لك انا بدلتها عندي توا بدلتها 5 مرات، الاخر يقول لك بدلتها مرتين في الشهر. شوفوا ال jet تلقاه في سما يولي فيها jus، هذا تولي معناتها تخرنن تشرنن، تولي تعمل الحس، فهمت؟ نحيو الميكا نتاعها، الميكا هذه نتاعها نحيوها، فهمت؟ ونحطوها في وسط المايو نتاعها. تفرج مليح، هذه ولا هذه كل فيهم ال jus هما. هذه باهية، هذه فيها ال jus. لا نشوفوا كيفاش نسخنوها شوية نار. النار ماذا بينا تكون هادية، النار مش قوية برشا، لكن البلاستيك الداخلاني هذاك يضم البعض ويرجع معناتها يكشلف ويكبس على l'axe الداخلاني. هي فكرة معناتها الإنسان شوف عندنا يبدل في jet mobile، تبدا مازال فيها بقى شوية jus، مازال فيها البلاستيك الداخلاني نجمو نخدموها، ما نقعدوش ديما نبدل، كل واحد وظروفه، فما اللي ظروفه ما تسمحش انه يبدل في jet mobile. بعد ما نسخنوها نغطسوها في الماء. نغطسوها في الماء voilà، هاكاك ال jus الكل تنحى. شفت كشكشلة في الواحد. بعد نعبيوها بال graisse ونركبوها. اعطيني ال graisse، نعبيوها بالشحم. بعد ما نمسحوه ورجلو نعبيوه بال graisse ونركبوها. والسلام.